السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنعمل وصفة لعلاج التهاب الحلق وتخفيف السعال واحتقان الصدر. هي عبارة عن إيه؟ عن مشروب النعناع، مغلي النعناع، هنعصر عليه الليمون وهنحط فيه معلقة عسل أو معلقتين عسل. النعناع بقى لازم يكون أخضر، بس احنا ادينا لحقناه قبل ما يجف. وهنعصر الليمون، ممكن ده كله يتحط في الخلاط، نعصر الليمون على النعناع على عسل على كده ويتضرب كله في الخلاط. بس احنا عاملين ايه، النعناع مغلي وعصرنا عليه الليمون وحطينا دي بنحط العسل. ده كله مفيد، الخلطة دي بتساعد على الهضم ومدرة للبول وبتزيل السموم من الجسم وبتذيب الدهون وبتخفف الإمساك وبتعالج التهاب المسالك البولية وحصوات الكلى. شفاكم الله وعافاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.